كلهم راوتر، يعني 3 راوترات بالكثير، بس مش مستاهلات. يس. 0 على 0 مع 0 0 على 1 مع. المحاضرة الماضية أخذنا عن التريبل بي بروتوكول. قلنا التريبل بي بروتوكول بيشتغل من خلال اللي هو مين؟ سيريال بورت. إذا ما كانت الكونكشن سيريال ما بيشتغل نهائيا التريبل بي بروتوكول. ليه؟ ليه بيشتغلش إلا على السيريال؟ يعني ليه بقدرش أفعل التريبل بي إلا على السيريال؟ لو أنا دخلت على الانترفيس اف 0 على 0 وجيت قلت له انكابسوليشن، مش احنا لما عرفنا التريبل بي قلنا له انكابسوليشن تريبل بي؟ الايثرنت ما بتتعامل مع عمليات الانكابسوليشن او كوماند الانكابسوليشن، فعليا مش انيبلد على الانترفيسز تبعون الفاست ايثرنت، فما بظبط افعل التريبل بي بروتوكول على الايثرنت. بس بعالم الوان او بالوان كونكشنز، هذا الراوتر بدي اعتبره اي اس بي راوتر، صفي وسميه اي اس بي، change host name اي اس بي. هذا مثلا كلاينت 1 كلاينت 2، هذا كلاينت 1. انا عملت اسماء انه هذا اي اس بي، هذا كلاينت 2، هذا كلاينت 1، مش 3 كلاينت 1. زي ما حكينا بالمره الماضيه انه الاتش دي ال سي والتريبل بي بروتوكول احنا بنستخدمهم عشان موضوع البوينت تو بوينت. يعني انا بدي اربط راوتر الاي اس بي مع راوتر الكاستمرز عن طريق اللي هو الديال اب. احنا بنستخدم التريبل بي بروتوكول. ليه؟ لانه ميزاته كثيره، مثل عمليه الاوثنتيكيشن. مش شرط يكون الرينج الاي بي ادرسز متساوي على الطرفين. اذا بتتذكر لما المره الماضيه عرفنا كل راوتر برينج اي بي، في الاخير تواصلوا مع بعض عن طريق مين؟ التريبل بي بروتوكول. شفنا كيف الان سي بي بروتوكول اشتغل، وكيف الان سي بي بروتوكول، وكيف تعاملت الناس مع النتورك تبعهم، صح ولا لا؟ طيب بروتوكول زي هذا مميزاته قويه، مشكلته الوحيده هون انه انا ما بقدر اعمل له انكابسوليشن بشكل مباشر على الايثرنت. ايش الحل؟ الحل اخترعوا لنا بروتوكول خاص بالايثرنت اسمه تريبل بي اوفر ايثرنت، تريبل بي او اي، تريبل بي او اي. هذا البروتوكول هو بيستخدم التريبل بي في الكونكشن من خلال مين؟ الايثرنت. طيب طبعا احنا ما راح نحكي عن التريبل بي جوا الايثرنت. يعني انا شفت قبل شوي لما جيت عملت انكابسوليشن قال لي هذا الكوماند unrecognized، صح؟ الحل قال لك احنا ممكن نيجي نعمل فيرتشوال انترفيس. اذا بتتذكر اللوب باك انترفيس اللي كنا نعرفهم، قلت لك احنا هون رح نستخدمهم بالتست بالاو اس بي اف، استخدمناهم عشان نعمل تيست على الكونفجريشن، تمام؟ بس قلت لكم في لقدام راح نشوف كيف نستخدمهم باشياء بنوظفهم بالشغل تبعنا. اول وظيفه لهم اللي راح نحكي عنه اللي هو اليوم اللي هو تريبل بي او اي. انا راح شو اعمل؟ انا راح اعمل كل الكونفجريشن تبعت التريبل بي تبعتي جوا فيرتشوال انترفيس. هذه الفيرتشوال انترفيس راح اربطها مع الفيزيكال انترفيس واخليها تمرر الترافيك تبعنا كانه
انا عامل التريبل بي جوا الايثرنت. حلو الكلام؟ فكل الكونفجريشن تبعت التريبل بي او اي ما بتكون على الفيزيكال انترفيس، بتكون على الفيرتشوال انترفيس. التريبل بي بيشتغل بمرحلتين بنسميهم فيسز، يعني تريبل بي او اي فيسز. هذا بيجي بقول لك بالامتحان التريبل بي باي فيز من الفيزز تبعون تريبل بي او اي. كلمه فيز يعني مرحله. تمام؟ التريبل بي او اي اول شيء بيشتغل بمرحله الديسكفر، يعني فيز 1 اللي هو تريبل بي او اي. هنكتب على النوت باد اوضح، حجم الخط بيكون اكبر. تريبل بي او اي فيسز. فيز 1 اللي هو تريبل بي او اي ديسكفر. اول شيء تريبل بي او اي بيشتغل، بيعمل كونكشن، بعدين بتبلش مرحله مين؟ تريبل بي اللي هو فيز 2 اللي هو تريبل بي فيز. اول شيء البروتوكول ها تريبل بي او اي بيشتغل وبيعمل انيبل لحاله وبفعل الكونكشن، بعدين تريبل بي بروتوكول ببلش بمرحله الاوثنتيكيشن ومرحله الكونكشن. تمام؟ فاذا انسالت عن الفيسز تبعت تريبل بي او اي هم تو فيسز، تريبل بي او اي ديسكفر وتريبل بي او اي اللي هو التريبل بي بروتوكول. فيز 2 اللي هو تريبل بي بروتوكول. طيب كيف بدي اعمل كونفجريشن للتريبل بي او اي بروتوكول تبعنا؟ التريبل بي او اي بنعمل له كونفجريشن على مرحلتين. المرحله الاولى تريبل بي او اي سيرفر، من جهه مين هذا بيكون؟ الاي اس بي. يعني الاي اس بي بشغل عنده التريبل بي او اي سيرفر. انت ككلاينت راح يجي يعطيك الاي اس بي، راح يقول لك هذا اليوزر نيم والباسورد تبعونا. فانت شو بتعمل؟ بتعمل تريبل بي او اي كلاينت كونفجريشن. يعني الكونفجريشن تبعت التريبل بي او اي مرحلتين، مرحله سيرفر ومرحله كلاينت. اللي مطلوب منك بالسي سي ان اي كلاينت كونفجريشن، ولكن احنا راح نعمل الثنتين عشان تشوف كيف آلية الكونفجريشن كيف راح تشتغل. لانك انت هون ممكن تعرفوا دي اتش سي بي، ممكن تعرفوا اي بي سي بي، ممكن تعرفوا ستاتيك اي بي ادرس. يعني اذا انا شغال بشركه التريبل بي او اي بده يكون ستاتيك. ليه؟ الاي بي ثابت تبعنا، احنا بنكون حاجزين اي بي والاي بي تبعنا ثابت. اذا كنت ماخذ مثلا اي دي اس ال او ماخذ خط منزلي او وايرلس، انت بتاخذ التريبل بي او اي ايش؟ دايناميك اي بي متغير. فراح نشوف كيف نستخدم التريبل بي او اي كستاتيك اي بي ادرس او كدي اس بي، او في عندنا بروتوكول ثالث اسمه اي بي سي بي. يعني بالتريبل بي او اي انت بتقدر تاخذ الاي بي ادرس اما ستاتيك، يعني انت بتكتب الاي بي مانيولي، او عن طريق الاي بي سي بي، او عن طريق دي اتش سي بي. ايش الفرق بين الاي بي سي بي والدي اتش سي بي؟ انت الدي اتش سي بي بتبعت للجهاز اي بي ادرس، بتبعت للجهاز نت ماسك بيوصل نت ماسك، بتبعت للجهاز دي ان اس، بتبعت له جيت واي. هاي كلها تعتبر ايش؟ انفورميشن بيتم تمريرها من خلال مين؟ الدي اتش سي بي بروتوكول. اما الاي بي سي بي انا ببعت اي بي ادرس بس بدون سب نت ماسك، بس اي بي مباشره. الكمبيوتر او الراوتر سب تبعك راح ياخذ السب نت ماسك بهذه الطريقه، راح يعتبره اي بي وحيد بالشبكه. فاذا بتستخدم اي بي سي بي انت بتبعت اي بي ادرس بس. اذا بتستخدم دي اس بي انت راح تبعت اي بي نت ماسك دي ان اس جيت واي. طيب خلينا نجهز. اول شيء السيرفر، بعدين راح نشغل الكلاينت، لانه الكلاينت هو اللي بيعمل نيغوشيشن مع مين؟ مع السيرفر. خلينا نفوت على اي اس بي راوتر. انا راح اشغل لكم هاي الكونكشن وانتم راح تشغلوا هاي الكونكشن. تمام؟
حجم الخط كويس ولا ازيده؟ على الراوتر. هسه كونفتي اول شغله راح ادخل على الانترفيس اف 0 على 0. راح اعمل في السيرفر كونفيجريشن بس بدون شرح تفصيلي. الشرح التفصيلي راح يكون للكلاينت، يعني في بعض الكوماندز انا راح اكتبها بس بدون تفصيل لها. كل اللي بيلزمني هون نو شوت داون، هذا الكوماند الاول. لا يكتب اي بي ادرس على الفيزيكال انترفيس. بالتريبل بي او اي الانترفيس الفيزيكال ملهاش اي بي. الاي بي يكتب وين؟ على الفيرتشوال انترفيس بعيد. بالتريبل بي او اي بروتوكول انت ما بتكتب اي بي على الفيزيكال. لما بدك تعمل كونفيجريشن للتريبل بي او اي الكونفيجريشن كلها بتكون على الفيرتشوال انترفيس. هون انت بس بتقول له راح اشتغل تريبل بي او اي، فراح اجي اقول له هسه تريبل بي او اي سبيس انيبل. طلب مني مين؟ جروب. راح اقول له جروب سبيس. احنا شركتنا مثلا زين على سبيل المثال، انتر. انا هيك شو اللي عملته؟ قلت له فعل لي التريبل بي او اي على البروتوكول هذا، صير على هاي الانترفيس واربط لي اياها مع الجروب اللي اسمه زين. لاحظ شغله، عمل جنريت لانترفيس جديده اسمها ايش؟ فيرتشوال اكسس 1. هيك انا كل اللي راح اعمله اكزت. خلصت كونفجريشن على الفيزيكال انترفيس. هاي نوت باد جديد ونلملم الكونفجريشن. احنا اول شيء عملنا كونف تي. لا لا، اعمل له نو، الغي الكوماند وارجع انشئه من جديد. اول شيء عملنا كونف تي، بعدين دخلنا على الانترفيس اف 0 على 0 وقلنا له نو شت داون. بعدين جينا قلنا له فعل التريبل بي واعمل له جروب زين. بعدين اخر شيء قلنا له هاي الكونفجريشن عملناها وين؟ على الفيزيكال انترفيس. هيك الفيزيكال انترفيس وظيفتها ايش؟ انتهت. طيب قبل ما اروح على الفيرتشوال راح اجي اقول له بي بي اي داش جروب سبيس تريبل بي او اي زين. دير بالك اذا كاتب حروف كابيتال بدك تكتبها دائما كابيتال. اذا كاتب حروف بالاسماء كابيتال بدك تستخدمها دائما ايش؟ كابيتال. هون راح افهم الراوتر ايش رقم الفيرتشوال انترفيس اللي راح تحتوي على الكونفجريشن تبعتها. فراح اجي اقول له فيرتشوال داش تمبلت 10. طبعا 10 هذا رقم انا اخترته. لو حطيت كويشن مارك بعد التمبلت راح يعطيك عدد الانترفيسز اللي ممكن تعرفهم از تمبلت انترفيس. بعيد. انا هون جيت قلت له فيرتشوال تمبلت 10، هذا رقم انا حر فيه. انت عندك ارقام كثير ممكن تستخدمهم از فيرتشوال تمبلت انترفيس. بالنهايه انت بتقدر تحط اي رقم، انت مش مربوط برقم معين. تمام؟ اكزit. هيك صار بامكاني اروح على الفيرتشوال انترفيس رقم كم؟ 10. انترفيس فيرتشوال داش تمبلت سبيس كويشن مارك. لاحظ بتقدر تعرف كم؟ 200 فيرتشوال تمبلت انترفيس. يعني رقم 10 انا اخترته اكيد. حلو؟ انتر.
اول شغله راح اقول له اياها اي بي ادرس 11 11 11 1 255 255 255 0 مثلا. الفيرتشوال تمبلت باي ديفولت الانكابسوليشن تبعها تريبل بي. طلع معي، ناخذ هذول كوبي قبل. الفيرتشوال تمبلت باي ديفولت انكابسوليشن تريبل بي. لو جيت قلت له دو شو انترفيس فيرتشوال داش تمبلت 10، لاحظ هون شو بقول لك؟ انكابسوليشن ايش؟ تريبل بي. يعني ما في داعي اقول له انكابسوليشن تريبل بي، باي ديفولت هو شغال ايش؟ تريبل بي. طيب جميل جدا. اذا شغل انكابسوليشن عادي مباشره اقول لي تريبل بي سبيس اوثنتيكيشن كويشن مارك. شفنا هاي البروتوكولز المره الماضيه صح؟ فراح اقول له شاب سبيس كويشن مارك. هون عمليه الكونكشن كيف بدك اياها تكون، او ممكن تستخدم بروتوكول ثاني غير اللي هو ايش؟ شاب. اذا بدك تستخدم الباب كمان، يعني ممكن تحدد اكثر من بروتوكول لعمليه الاثنتيكيشن. ليه؟ اذا واحد ما اشتغل الثاني بيشتغل. يعني اذا الجهاز اللي قبالك ما بدعم الشاب بصير يشتغل معك ايش؟ باب. في عندي هون بروتوكول اسمه كولن اللي هو authenticate remote on income call only. شو يعني؟ بس الناس تبعت اتصال انا ايش؟ بعمل عمليه الاثنتيكيشن. فراح اجي اقول له هنا كولن استخدم لي هذول التو بروتوكولز. البروتوكول الاول اللي هو الشاب، والثاني الكولن. يس تقدر تعرفي له باب وكل البروتوكولز هذول. يس يعني مثلا مايكروسوفت سيرفرز بتشتغل على ام اس شاب ام اس شاب فيرجن 2. تمام؟ فما راح يزبط اقول له ايش؟ ام اس شاب لحاله. فممكن اجي اقول له ايش؟ اشتغل ام اس شاب، فبصير يشتغل ام اس شاب، بصير يشتغل ايش؟ اللي هو البروتوكول تبعه. طيب خلصنا الكونفجريشن. ما دام عرفت اوثنتيكيشن انت بيلزمك مين؟ يوزرز صح؟ فراح اقول له اكزيت. كل كلاينت هون انا راح اعرف لوكال داتابيس على نفس الراوتر. قريبا راح نتعلم كيف نربط الراوتر تبعنا مع السيرفر، يصير هو يعمل لي اوثنتيكيشن على اليوزرز والباسوردز تبعهم عن طريق بروتوكول اسمه تريبل اي. تمام؟ فانا هنا بما انه لسه ما بعرف تريبل اي فراح اقول له ايش؟ يوزر نيم مثلا بايونيرز، باسورد 1 2 3 4. هذا كلاينت 1. يوزر نيم كلاينت 2 4 3 2 1. مش انت لما تروح تاخذ كونكشن مايكروويف او كونكشن فايبر اوبتيك بيجي بيعطيك يوزر نيم باسورد وبكون معرفهم عنده اذا كان شغال لوكال داتابيس بهذه الطريقه، او بيكون شغال مع سيرفر اسمه راديوس او سيرفر اسمه تكاكس. راح نتعرف عليه زي ما قلنا قريبا باذن الله. هيك السيرفر تبعنا ريدي انه يستقبل اي اتصال. بس خلينا نعمل فيريفاي على الكونفجريشن تبعتنا، بعدين نروح على الكلاينت الاول ونشتغل عليه. اكزit او اند. اعمل شو اي بي انترفيس بريف. سوري ملوش دعوه اول قبل مالوش دخل. 100% 100%.
انت بتجهز عندك الكونفجريشن وبستنى هو بتستناه قبل ما هو يجهز الكونفجريشن تبعته. هون انا بتلاحظ في عندي 3 انترفيسز، منهم فيرتشوال تمبلت 1 10 سوري ماخذ الاي بي ادرس تبعي، وداون داون. هاي الانترفيس عمرها بحياتها ما بتكون اب. هاي الانترفيس الفيرتشوال تمبلت اللي انت عرفتها دائما داون داون. ليه؟ حتى لو انا فيرتشوال طلع هون هذول اب، هاي اب. بس شو اللي راح يصير؟ اللي راح يصير هون اول ما الكلاينت يعمل نيجوشيشن مع السيرفر تبعي مباشره، السيرفر شو راح يعمل؟ راح يعمل جنريت من هاي الانترفيس يسميها فيرتشوال اكسس 1.1 وياخذ الاي بي ها ويشتغل عليه زي ما راح نشوف كمان شوي. هاي دائما دائما داون داون، بتكونش اب. هاي ما بتكون اب. اي كلاينت بيتصل عندي راح ينعمل جنريت لفيرتشوال انترفيس له بتكون 1.1 مثلا او 2.2.1 زي هيك، زي ما راح نشوف كمان شوي لما نربط الكلاينت الاول تبعه. حلو الكلام؟ تعالوا نروح على هذا الكلاينت ونعمل له كونفجريشن. الكونفجريشن تختلف هون عن غاد، تختلف. يعني اللي كتبناه غاد مش نفس اللي راح نكتبه هون. واضحه؟ طيب هذا بدنا نسميه سيرفر. وين انت واقف؟ متاكد؟ هيني جاي. انا خايف تخطف. هذا انا خايف. انت مش حاطط بعد صح؟ اه فيرتشوال ما انا طبيعي ما اعطيك اياها، تعرف ليه؟ عشان ضلك متعود تكتب انت الكونفجريشن، تتعود عليها متى بس يصير عندك اكسبيرينس في الكوماندز راح يصير ان شاء الله. ما يصيرش تجيب لها؟ طيب هيك بدنا ندخل. طبعا هاي الكونفجريشن لازم تكتبها تمام، بس خلينا نخلص الكلاينت، يعني نروح على الكلاينت سيرفر وبرجع نبشر انا وياه. يب. بسم الله. كونفتي احنا داخلين على انترفيس برضه 1 مين؟ اف 0 على 0. انا عندي الانترفيس هون اف 0 على 0، فراح اقول له انترفيس اف 0 على 0 انت. برجع بكرر دائما الفيزيكال انترفيس ما بينكتب لها اي بي، فراح اقول له نو شت داون. تريبل بي او اي داش كلاينت. اول شغله سبيس عشان نعرف شو نكتب. اول شغله بتلزمني هون بدي اعرف فيرتشوال انترفيس. الفيرتشوال انترفيس هذا لازم يرتبط مع الفيزيكال مباشره بالكلاينت، مش زي السيرفر. السيرفر احنا اشتغلنا بالفيزيكال، بعدين اشتغلنا بشيء اسمه بي بي اي جروب، عرفنا له الفيرتشوال تمبلت، بعدين اشتغلنا. هون لا، هون على جوا الفيزيكال انترفيس بدك تقول لي شو رقم او شو صله الربط بيني وبين الفيرتشوال تمبلت انترفيس. في عندنا شو اسمه دايلر بول نمبر. الرقم اللي راح تكتبه هون هو اللي راح تكتبه مع الفيرتشوال انترفيس
عشان يربط لك الفيزيكال مع الفيرتشوال. يعني عمليه الربط بين الفيرتشوال انترفيس والفيزيكال عن طريق هذا الكوماند. عن طريق هذا الكوماند. معاك من 1 ل 255. اي رقم بدك اياه من 1 ل 255. زي الاو اس بي. يس. الاي اس بي ملوش دخل بهذا الرقم. يس، الاي اس بي له دخل بشغلتين، الاي بي والاوثنتيكيشن بس. يعني هو اللي بيجي بيقول لك استخدم اليوزر نيم والباسورد اللي هالقد. احنا راح نستخدم باسورد اليوزر نيم احمد والباسورد 1 2 3 4. تمام؟ بدي احط الرقم 10. انا حر بالرقم. this ايوه انتر. بعدين تريبل بي او اي سبيس انيبل وانتر. عرف فيرتشوال انترفيس جديد. يس 100%. اكزت. هسه راح ادخل هون مباشره بالفيرتشوال انترفيس تبعتي. يعني هون ما في شيء اسمه بي بي اي جروب. هون بدي اقول له على الانترفيس تبعتي مباشره. لو قلت له انترفيس، في عندنا شيء اسمه دايلر انترفيس، هاي فيرتشوال انترفيس زي لوب باك انترفيس زي الفيرتشوال تمبلت. هذا كله يعتبروا ايش؟ فيرتشوال انترفيس. بس كل واحده منهم لها وظيفتها الخاصه. فيرتشوال تمبلت بعرفها وين؟ على السيرفر. دايلر بعرفها وين؟ على الكلاينت. 20 انتر. ايوه راح يعمل ديالينج على الراوتر اللي فوق. هذا الرقم ملوش دخل بهذا الرقم، عشان هيك كتبته 20. كيف بدي اقول له ارتبط بهاي الانترفيس الفيزيكال؟ باجي بقول له دايلر بول، وهون بكتب له ال10. دايلر بول وبكتب له ايش؟ ال10. هاي ال10 اللي راح تربط الفيرتشوال انترفيس مع الفيزيكال انترفيس. اي بي ادرس. يس. يعني زي ما كنا نستخدم الراوتر اس تي بي. ايوه بالضبط نفس المبدا. يس 100%. عباره عن بول نمبرز انت بتختار منها رقم اللي بدك اياه. ليه؟ لان انت ممكن تتصل باكثر من اي اس بي، وممكن تفعل بروتوكول تريبل بي او اي على اكثر من فيزيكال انترفيس. فصفى كل فيزيكال انترفيس بتحتاج بول لحال. عشان هيك بتاخذ رقم عشوائي، رقم بول من الدايلر بول نمبر. تمام؟ 12 12 12 1 255 255 255 زي ما احنا متفقين، مش ضروري يكونوا من نفس الرينج. لاحظ لحد الان فيش شيء مشابه تقريبا للكونفجريشن تبعت السيرفر. عشان هيك انا قلت لكم بنعمل الثنتين، لانك انت ما راح تشوف ان راح يشتغلوا صح الا لما الثنتين يشتغلوا صح. طيب ايش كمان؟ الفيرتشوال تمبلت انترفيس باي ديفولت بتشتغل التريبل اللي هو تريبل بي صح؟ الدايلر باي ديفولت بتشتغل اتش دي ال سي. طلع لو قلت له دو شو اي بي سوري شو انترفيس اف اسف دايلر 20، شو بقول لي؟ انكابسوليشن اتش دي ال سي. باي ديفولت اللي الدايلر انترفيس بتشتغل ايش؟ اتش دي ال سي. فهون لازم اقول له ايش؟ انكابسوليشن تريبل بي. صح ولا لا؟ احنا متفقين من المره الماضيه انه لازم يكونوا تو انترفيسز من نفس البروتوكول. فراح اقول له انكابسوليشن تريبل بي. بعدين تريبل بي authentication. لاحظ مباشر شو صارت الانترفيس؟ داون. ليه داون؟ هو صار اثنين تريبل بي بس الاثنتيكيشن فين؟ فراح اقول له تريبل بي اوثنتيكيشن شاب كولن. لازم تستخدم نفس نوع البروتوكول. هيها شاب كولن.
لازم يكونوا البروتوكولز تبعون الانكربشن شبه بعض. انكابسوليشن تريبل بي ارزاق. لازم نسوي بعدين. خلينا نخلص هون، ضل عندي شغله بسيطه وباجي بشوف شو صار، شو الوضع اللي عندي. تمام، راح نشوف. أوب أوب أوب. دير بالك انا الاي اس بي ما لكم عشان هيك. ايوه هيك عرفت حالك الاجابه. حالك عرفت الاجابه. خلينا نلغي الزيادات. تمام. طيب انت عرفت غاد يوزرز باسوردز والكلاود والاي اس بي، قال لك هذا اليوزر نيم وهذا الباسورد تبعونك، صح؟ كيف بدي احكي له عنهم هون؟ راح اقول له تريبل بي شاب هوست نيم. احنا احمد كتبتها كابيتال ولا سمول؟ لا اليوزر بايونيرز. ليه عقلي باحمد انا؟ بايونيرز. بايونيرز سمول لتر لا بس اليوزر نيم. حاول ما تعملش سبيس بعد كلمه هوست نيم. تريبل بي شاب باسورد، يعني مش تكتب بايونيرز مسافه، بس اكتب سنتر باسورد. ممكن وين؟ انا هون عامل مسافه، لا بعد الاسم تعملش مسافه، قبل الاسم ماشي. هاي الدنيا شايفين اشتغلت، اعطاني اب والحياه ايش صارت؟ طبيعيه. خلينا نعمل بيست بس للكونفجريشن هون. طلع، بس خليكم معي لو سمحتوا شوي. لو جيت قلت له اند شو اي بي انترفيس بريف، انا هسه على مين؟ على السيرفر، على الكلاينت يوزر. شو اعطاني هون؟ ادانا الانترفيس اب والحياه شغاله. لو رحت على الاي اس بي راوتر ومره ثانيه قلت له شو اي بي انترفيس بريف، لاحظ شو اللي صار. شو عمل هون؟ عمل جنريت لانترفيس جديده 1.1 واعطاها الاي بي، واعطاها الاي بي تبع مين؟ تبع الفيرتشوال تمبلت انترفيس. هي الستيتس الوضع تبعها التي اف تي بي هون اللي هو آلية اخذ الاي بي ادرس. تمام؟ هيك لو جيت هون على الكلاينت هذا وقلت له اعمل بينج على 11 11 11 1، انا متصل بالاي اس بي راوتر. تمام؟ حد عنده مشكله بحاجه؟ جميله. هسه بده تكمل الكونفجريشن على هذا الراوتر وبدك تعمله كما يلي. هاي الانترفيس اللي مربوطه مع كلاينت 2، كل اللي بتعمله عليها بتكتب الكونفجريشن هاي بس. لا لا بس هدول بس. اليوزر نيم والباسورد احنا اصلا عارفينهم، هاي كلاينت. ايوه بتعطي اليوزر نيم والباسورد تبعون كلاينت. بس اللي قصدي انا هون، هاي الانترفيس انت بتقدر تربطها مع نفس الجروب زين. كيف؟ بتدخل بتعطيها هاي الكونفجريشن نفسها. خلص مش بحاجه انك تدخل على الفيرتشوال تمبلت تعمل اي شيء، بس بتروح على الكلاينت وبتعمل له الكونفجريشن تبعه. هي منه. ترجع اعمل بينج هسه اشوف. شايف؟ اتصلوا ببعض. كلاينت 1 حكى مع كلاينت. هيك الاي اس بي فعليا بيشتغل. الاي اس بي بعرف بروتوكول تريبل بي او اي، بيعطيك يوزر نيم باسورد بناء عليه، وانت عندك بتكمل كونفجريشن تبعك. يعني انت بالشركات اذا كانوا شغالين فايبر او مايكروويف انت بدك تكتب هاي الكونفجريشن.
هسه احنا اتفقنا ان الكونفجريشن كلها بتكون عمين على الفيرتشوال انترفيس. اي شيء بده يطلع من الجهاز لبرا بده يطلع عن طريق مين؟ الدايلر انترفيس. حتى الراوتنج بيكون مربوط بمين؟ بالدايلر انترفيس. الناتنج راح يكون على الدايلر. هسه رح نعمل ناتنج. يس. انت بالشركه كل اللي انت بتعرف الشبكات اللي برا؟ بتعرف الاي اس بي ايش بيستخدم راوتنج بروتوكول؟ لا. فشو بدك تعملي؟ انت كل اللي بيهمك ايش؟ تسلمي هذا الراوتر الكونفجريشن تبعك، صح؟ فشو بتيجي بتعملي؟ بتقولي له اي بي راوت، تعطيه ديفولت راوت. فبصير اي نتورك انا ما بعرفها هذا يزتها على مين؟ على اي اس بي. الاي اس بي وظيفته ايش؟ يشيلها ويطلعها برا. هسه شو بدنا نعمل؟ بدنا نعمل ناتنج. اوكي؟ ادخل شوف. كونفجريشن التريبل بي على مستوى الكلاينت نيجي. تمام؟ انت راح يكون الاي اس بي معطيك اي دي ويوزر نيم وباسورد، بدك تلتزم فيهم. حلو؟ هسا على مستوى الكلاينت انا لازم يكون عندي انترفيس دايلر، هاي احط فيها كل الكونفجريشن، او فيرتشوال انترفيس احط فيها كل الكونفجريشن. حلو الكلام؟ اول شغله هاي الفيرتشوال انترفيس الديفولت انكابسوليشن تبعها ايش؟ تريبل بي شو اسمه اتش دي ال سي. فاروح بشيك عليها انا عاملها انكابسوليشن ولا لا. انا هون عامل انكابسوليشن، اذا الانترفيس صارت تريبل بي انكابسوليشن. طيب انا لازم اربط الفيزيكال انترفيس مع الفيرتشوال انترفيس تبعتي. فهون الدالر بول نمبر كم؟ اذا لازم يكون على الفيزيكال انترفيس كم؟ 10. هيك انا بطابق، هيك بشيك على المشاكل اللي عندي. انا مشكلتي هسه بالتريبل بي او اي بصير اتبع الكونفجريشن. شو صله الربط بين الاي اس بي وبيني؟ صله الربط بين الاي اس بي وبيني اللي هو الاي بي والانكابسوليشن والاوثنتيكيشن، صح ولا لا؟ شو صله الربط بين الفيزيكال والفيرتشوال انترفيس؟ البول نمبر. فلما يكون البول نمبر صح، تمام، معناته راح يشبك. اذا ما اعطاك اي نوتيفيكيشن ولا اعطاك ايرور زي ما كان يطلع عندك هون انه هذا غلط، معناته المشكله مش بالتريبل بي كونفجريشن، المشكله انه ما في اتصال بين الطرفين. فبروح بشيك ايش؟ هل الانترفيس معمول لها انكابسوليشن تريبل بي؟ انا عامل انكابسوليشن تريبل بي بس فيش ولا مسج طالعه ايرور، وبنفس الوقت فيش اتصال. بروح بشيك على مين؟ على البول نمبر. البول نمبر صح انت عامله، معناته صفت عندك المشكله بمين؟ بالاوثنتيكيشن. بروح بشيك اليوزر نيم والباسورد زي ما هو اعطوني اياهم ولا لا. اذا زيهم معناته في مشكله عند مين؟ الاي اس بي. معطيني اسماء غلط، معطيني باسورد غلط، يوزر نيم غلط. بالضبط. شو مشكلتك؟